1987. اسم والدتي ندى، اسم أبوي جاسم. سبب انضمامي، تأثرت برفاق هون بروجافا ولهذا السبب انضميت. بعد ما انضميت بال2020، سويت دورة بالحسكة صباح الخير. بعد الدورة هاي طلعت على إقليم الشهباء، ضليت بالشهباء. بعد الشهباء طبعا اجيت على الأكاديمية، يعني تقريبا ضليت 4 سنين هناك بالشهباء، بس بالشهباء لا فقط. المهام اللي أخذتها تيم طاقم، اللي حملات اللي دخلت بها ما دخلت بحملات، أما من 2020 لحد 2024 قضيتها كلها عمليات بالشهباء.